السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله درس جديد مع واحد الخديمة ان شاء الله خفيفة، كتجي في جلابة خفيفة سامبل وزوينة وزوقها منها. المهم نبداو على بركة الله. عندي الخيط هنا مبروم على 3 ديال الشعرات بالنسبة للمبتدئات، برموه على 4 ديال الشعرات ماشي مشكل، ولكن تعود تخدموا يعني شي بياسة يمكن لكم تخدموه على 3 ديال الشعرات او 2 ديال الشعرات. المهم كنجيو هنا كنديروا بناء الغرز، نهبطو مزيان ندخلو البدا ديالنا، كنثبتو الخيط ديالنا بهذه الطريقه على هذا الشكل، كنلوحو الخيط ديالنا اتجاه الايمن، كنجيو لهاد الغريزه هذه نهبطو مزيان، كنلوحو الخيط ديالنا الجهه اليسريه ناخدو مزيان بحال راه حنا بغينا نديرو الدرس لوحدو، ولكن حنا غادي نرجعو لهاديك الغريزه اللي عندنا. هاد الغريزه هادي كندورو الخيط للجهه اليمنيه، كنخرجو من وسط هاد الغريزه هادي باتجاه وسط ديال الخيط بهاد الطريقه. كنجيو لهاد الغريزه الاخرى كنرجعو فيها بهذا الشكل. هذا هو بناء الغرز، يعني كنبقاو حنا ماشيين كنرجعوا في هذه الغرزه حتى كنكونوا 7 ديال الغريزات. دائما كنخرجوا من وسط الدائره حنا ماشيين بنفس الطريقه. هذا البناء الغرز كيجي احسن من هذوك الخيط اللي كتعمري فيه مثلا 7 غرزات او لا، كيجي احسن منه حيت هذاك الخيط كيترخى مع الوقت. هذا البناء ديال الغرز كيجي احسن، كيبقى الخدمه كتجي واقفه وزوينه. المهم كنبقاو على هذا الشكل حتى كنكونوا 7 الغريزات اللي بغينا. كنحسبوا الغريزات اللي عندنا، حسبوا هاد الغريزات هادو 1 2 3 4 5 6، غادي نزيدو 7 ونحبسو، غادي نزيدو 7 وغادي نحبسو. دابا غادي نرجع هنا باش هكا نشد في الثوب ديالي. هاهما كيجيو البنات، كندوزو دابا باش نشدوه في الثوب ديالنا. دائما كنثبتو الثوب ديالنا مزيان. المهم كنقابلو دائما نقابلو هاد الخيط مع الثوب ديالنا باش هكا يجيو مقابلين. المهم كندخلو الخيط ديالنا بهذا الشكل، كنخرجو البرا ديالنا من وسط الدائره باش هكا نديرو واحد العقده بهذا الشكل هذا. باش كنديرو البنات كتكون عندنا واحد الغرزه هنا، كنخرجو فيها كنلوحو الخيط باش كنخرجو من وسط هذيك الدائره اللي في الخيط، كنرجعو فيها الغرزه هذه باش كنشدوها بهذه الطريقه هذه. دابا كنجيو لهاد الثوب بهذا الشكل. دابا غادي نرجعو في الغرز هادي جدا بهذا الشكل هذا. دائما نحسبوا الغريزات نفس العدد، وها 7. ندخلو الثوب كنرجعو في الغرزه الاولى،
واحد المسافة. بهذا الشكل هذا. ونرجعو في الثوب ديالنا بهذا الشكل. غادي ندخل الخيط ديالي وغادي نبدل الخيط ندير خيط اخر، وغادي نرجع لكم باش نبداو الخدمه اللي قلت لكم. الاخوات نكملوا على بركه الله. كنضربوا هاد الضربه الاولى، يمكن لكم تبداوها يعني ملي تمشيو هاد السطر الاول وترجعوا تبداو هاد الخدمه هادي. انا هنايا مشيت وجيت 4 ديال الدقات فتو او 3 كما كتلاحظوا. دابا غنبدا الخدمه ديالي. دابا شنو كنديروا؟ ضربنا الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه لا، الغرزه الثالثه لا، غادي نضربوا في هاد الغرزه هادي. لاحظوا مزيان وكنكونوا واحد الخويط اللي هو هذا. كنفوتوا هاد الغرزه هادي، كنفوتوا هادي، يعني جوج ديال الغريزات كنضربوا في هاد الغرزه الاخيره. نتمنى الشرح يكون واضح. كنضربوا الثوب بهذا الشكل هذا. دابا شنو كنديروا الاخوات؟ هذا الخويط هذا كنعمروا فيه 3 ديال الغريزات بهذا الشكل هذا. ديال الغريزات في كل خيط. هنا عاود ثاني 3، يعني ما نفوتوش هاد الغريزات. ونضربو هنا في الثوب ديالنا. دابا كنبقاو نمشيو ونجيو واحد تقريبا 4 دقات حتى 5 في الثوب. غادي نطلعو واحد المسافه، عاد غادي نبداو الطرز ديالنا اللي كيجي ما بين كل خدمه. يعني غادي تتبعوا المراحل وغادي تفهموا علاش كندور. كملوا بنفس الطريقه، نمشيو ونجيو في هاد الخدمات بهذا الشكل هذا. نبقاو نمشيو ونجيو حتى كنكملوا هاد الخدمه هادي. دائما نحسبوا دوك الغريزات باش هكا ما نتلفوش الخدمه ديالنا، باش ما تجيش فيها شي غلط. الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه. البنات المبتدئات دائما نبقاو تعلموا بالخيط يكون دائما مفتوح، يعني الخيط ابيض ولا غوز بارد، يعني غوز بيبي ولا، يعني دائما الحرير يكون مفتوح باش هكا تعلموا دغيا وما يجيكمش في عينيكم، حيت اللون الغامق دائما كيضر في العينين. خذوا دائما اللون مفتوح كيسهل الخدمه. المهم كنمشيو هاد الغريزات هادو حتى كنوصلوا لواحد العدد اللي هو 4 دقات في الثوب من كل جهه. ستة، 7، يعني حسبوا الدقات اللي عندنا، 7 دقات اللي عندنا تحسبوهم
من فلتو حتى غرزة. انا كنحسب معكم بحال هكا باش ملي تكونوا تخدموا حتى نتوما تحسبوا الغرض ديالكم. ها 3 ها 4 ها 5 6 ها هي 7 ديال الغريزات. نكملوا نضربوا الضربه ديالنا في الثوب بهذا الشكل هذا. نقطعوا هذا الخيط هذا كيبقى يشد ليا في الما ديالي، ونكملوا بنفس الطريقه. وندخلو ولا ندفنو هاد الخيط ديالنا باش هكا نخدمو عليه. دائما ندفنوه في الثوب ونخدمو عليه باش يتثبت لينا مزيان بهذا الشكل هذا. ملي نخدمو عليه نقطعوه بالمقص. المهم غندخل الخيط ديالي خيط اخر باش هكا نكملو الخدمه ديالي. انا دخلت الخيط ديالي كنكملوا الخدمه ديالنا. بهذا الشكل هذا. غادي نمشي ملي غادي نرجعو غادي نحلو عيون الخوف. نضربو في الثوب ديالنا بالشكل. دائما الا بغيتو الخدمه تكون متقونه دائما تجروا الخيط الفوق من بعد تجروه باتجاه هكا العمودي، يعني تجروه هكا الفوق ومن بعد كتجروه لهذا الاتجاه هذا باش هكا الخدمه كتجيكم متقونه بحال هكا من بعد هكا. ونكملو بنفس الطريقه حتى كنكملو هاد التخديمه هاد الخدمه هادي كتجي في الجلابه على طول. الجلابه من الفوق لتحت كتجي خفيفه وصيفيه في نفس الوقت. المهم دابا غادي نبداو الخدمه، يعني غادي نحاولوا نديرو بحال هاد التسنينات هذا. دابا كونا 5 ديال الدقات في الثوب او 4 ديال الدقات، والخامسه هي اللي كنخدموا عليها. كنحسبوا 1 2 3 4 5 كنحاولوا نحلوا عليها هذوك العيوب. كنفوتوا الاولى الثانيه ها هي 1 2 3 هي اللي كنكونوا فيها نضربوا فيها هاد الخيط بهذا الشكل هذا. كنحسبوا عاوتاني 1 2 3 كنضربوا فيها نكونوا فيها هذاك الخويا اللي عندنا.
كنضربو في الثوب عادي بهذا الشكل هذا. كنضربو في هذا الخويط 3 ديال الغرزات. 3 ديال الغريزات بهذا الشكل. كتبقى عندنا دائما واحد الغريزه هنا كنضربوها، كنحاولوا نضربوها ما كنخليوهاش، دائما كتبقى عندنا واحد الغريزه كنضربوها، وهكا كنمشيو عاوتاني عادي جدا. نضربو في هاد الغريزات 3 يعني هادو ما بين الغرزه والغرزه تكون عندنا الدقه كنضربوها باش هكا كنكونو هادوك الغريزات ب7 اللي عندنا. كنساو حتى ضربه، دائما نبقاو نحسبو الغريزات باش هكا ما نتلفوش وما نزيدو وما نقصو في هاد الغريزات هادو. وكنضربو في الثوب بهذا الشكل. لاحظوا كملوا بنفس الطريقة. غرزة 7 نضربو في الثوب ديالنا، نرجعو بنفس الشكل في هاد الغريزات هادو. بهاد الطريقة هادي بهاد الشكل كما كتلاحظوا. هنا غادي ندفن الخيط ديالي باش هكا ما يصعبش عليا في الخدمه. غادي نقطع هذاك اللي كنا دفنا المره الاولى، حيت دابا خدمنا عليه يعني صافي. دابا الاخوات غادي نركب الخيط ديالي باش نكمل واحد المسافه، باش هكا ندير واحد العيون جداد، ومن بعد غادي نوريكم الطرز اللي كيجي ما بين هاد العوينات هادو. يعني هنا كنطرزوا واحد معين باش هكا غادي نوريكم الشكل النهائي. دابا غادي ندخل الخيط ديالي وغادي نكمل معكم الخدمه حتى هكا نوصل لهنا، ومن بعد نوريكم الطرز اللي كيجي فوق هاد الراند هادي. نكمل معكم الاخوات بعد ما ندخل الخيط ديالي في الابره بطبيعه الحال. نكمل معكم هاد الخدمه هادي، كنجيو لنفس البلاصه اللي دفنا فيها الخيط ديالنا، كندخلو الدرة ديالنا بهاد الشكل هذا. الخدمه ديالنا انا بنكمل معكم باش هكا ما تلقاو حتى مشكل اللي بتخدموا بالنسبه للبنات اللي يلا على البادين في الراندا وبيخدموا حتى هما شي خدمه خفيفه هكا بجليده ولا شي حاجه، باش هكا ما يلقاوش الصعوبه. يعني بديت معكم من الاول، خصني نكمل معكم الطريقه باش هكا ما يغلطوش البنات. كملوا الغرزه الثانيه. دائما نبقاو نحسبوا الغريزات ديالنا، 3 4 5 6 7. ضربوا في الثوب. دائما هاد الدقات اللي يكونوا في الثوب حتى هما راهم مهمين. دائما تحافظوا نفس المسافه بين الضربه والضربه باش هكا تجيكم الخدمه زوينه ونقيه. دائما تحافظوا على نفس المسافه. بالشكل هذا حنا كنكرسوا الخدمه ديالنا باش تجي خدمه متقونه.
نكملو بنفس الطريقة، ماشي وحنا كنخدمو ديالنا التوب. نبداو الغرزة الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة، السادسة والسابعة. نضربو التوب يعني دابا كونا وحدة جوج ثلاثة أربعة ديال الدقات. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نضربو الضربة الأولى، ها هي، هاد الثانية ما نضربوهاش، الثالثة كذلك لا، غنضربو في هاد الرابعة هادي. نحسبو كذلك هنا جوج ديال الغريزات ونضربو في هاد الغرزة الأخرى. دائما كنقصو جوج ديال الغرزات ونضربو في الغرزة المقابلة. نثبتو الخيط ديالنا في الثوب، نضربو في هاد الخويط ثلاثة ديال الغريزات، كنعمرو ثلاثة ديال الغريزات والدقات. كذلك الخيط الثاني ثلاثة ديال الغرزات. ضربنا وحدة، جوج، ثلاثة. وما نساوش بطبيعة الحال هاد الغرزة اللي كتبقى عندنا هنا هي الأولى. دابا كندخلو الخيط ديالنا ندفنو في الثوب باش نبدل الخيط ديالي. ندير خيط آخر باش نكمل الخدمة ديالي. بهذا الشكل. كنضربو في الثوب، نضربو عفوا في هذيك الغرزة الأولى، كنضربو تكون عندنا واحد الغرزة بين هاد الضربات اللي ضربنا، كنضربوها. نضربو الثالثة، الغرزة الثالثة، الرابعة بطبيعة الحال، خمسة، ستة، سبعة، ونضربو هنا في الثوب ديالنا ونرجعو فيهم. بالشكل هذا ونضربو في الثوب ديالنا. نرجعو في هاد الغريزات ديالنا، مننساو حتى غرزة. ونبقاو ماشيين حتى كنكونو 4 ديال الدقات من كل جهة في الثوب. شوفوا البنات كتجي خدمة زوينة وخفيفة. دابا باش غنديرو البنات، دابا غندوزو للمرحلة غادي نزكي هاد الثوب، هاد الخيط هنايا
باش ندوزو لواحد المرحله اللي هي طرز فوق هاد الرانده هادي. غادي نقطع هاد الخيط هذا، هاد الخيط اللي هنا نخليه هذا باقي مازال غادي نخدم به. هنا عندي الثوب، عندي هنا لكم الاختيار بين جوج الوان. الا بغيتو ديرو مثلا بغيتو تخدموها باللون فوق اللون، ممكن طرزوا اللون فوق اللون. انا هنايا غادي ندير لكم جوج اختيارات وانتم ديروا اللي غادي يناسبكم. بطبيعه الحال الالوان هنا اللي بغيتو ديروا جوج ديال الالوان، دائما ديروا الالوان متناسقين. يعني طرزوا مثلا تخدموا بلون وديروا الطرز الفوقاني بلون اخر، ولكن يكون متناسق مع هذاك اللون اللي درتو في الخدمه ديالكم. المهم الخيط اللي غادي ندير انا، غادي نطبق لكم هذا الخيط الخضر غنديرو مع الابيض ان شاء الله. المهم هذا الخيط هذا برمتو على 4 ديال الشعرات، والبريم درتو خفيف شويه، ماشي برمتوها. نتوما لاحظوا مزيان، لاحظوا ما برمتوش مزيان، خليته محلول شويه باش هكا يبقى يعطيني داك لابريونس اللي بغيت في الخدمه ديالي. المهم كنحاولوا نعقدوا واحد اولا هنا هذاك الخيط اللي عندي هنا باش ما يبقاش يعذبني. تكون عندي واحد التقيبه هنا في الخيط باش ما يبقاش يعذبني، كندير ليه بحال هكا وكنثبت هاد البرا في الخيط ديالي. وهنا كنعقدو من التحت بواحد العقيده تكون مزيره باش هكا ما يتحركش ليا الخيط. المهم كنحاول نحيد هاد نحاول ندخلو اولا هنا الخدمه ديالي. دائما كنبدا من الوسط، وحنا غاديين كنديرو هادوك المعينات. يعني كنضرب هاد الغريزه هادي، حنا غاديين كنكبرو فيها، كنسيب واحد جوج نضرب 3 بهذا الشكل هذا. حنا ماشيين وحنا كنزيدو في هذوك الضريبات يعني بهذا الشكل. حنا ماشيين حنا يعني كنكبرو شحال ما بغينا. هنا كنبداو هنا مني ضربنا وحده جوج 3 4 ديال الخيوط، كنحاولوا نبداو نصغروا في هذوك الضريبات اللي عندنا. لاحظوا مزيان يعني كنحاولوا نصغروا. وين هنا خاصني نخرج، يعني نخرج دائما تحسبوا هذوك الضربات، خاصني نخرج في هاد الغريزه نخرج هنا باش كنقاد هذاك المعين اللي عندي. هكا كنوصلوا لهذيك الغرزه الاخيره بهذا الشكل هذا. الطريزات كيجيو زوينين، يعني الا كانوا الالوان متناسقين كيجيو الطريزات زوينين. المهم نكملوا. غادي دابا غندير لكم اللون الاخر باش هكا تديو فكره على الالوان يمكن لكم تخدموا بها. المهم ندوزو اللون الاخر، خليوكم معايا الاخوات نكملوا باش تديو فكره واضحه على هذا الطرز هذا. لاحظوا مزيان دابا درنا الخيط الابيض ها هو
باش هكا الا بغيتو تزوقوا بجوج ديال الالوان يمكن لكم ديروا وحده خضراء وحده بيضاء وانتم غادي، ممكن لكم تكتفيو باللون في اللون كما يمكن لكم تكتفيو بلون واحد، يعني لون مغاير ما ديروش وحده كل وحده في لون واحد. دابا اللون في اللون ما كيبانش لكم مزيان، نكملو بهذا الشكل هذا ونخرجو من هاد الغريزه اللي عندنا. دائما كنحاولوا نديرو معاينات، نخرجو من هاد الغريزه اللي عندنا. دابا كندور الخيط بهذا الشكل هذا، خدينا وحده غادي نضربوها كما كتلاحظوا. المهم الاخوات كما كتلاحظوا درت معكم جوج ديال الالوان، درت لكم هذا اللون الخضر هذا باش يلاه يبان لكم. غادي نكبر الكاميرا باش يلاه يبان لكم مزيان. شفتوا كيجيو زوينين، حتى العروسه يعني الا كانت شي عروسه هكا دير لها شي جليليبه زوينين هاد الالوان. المهم نخليكم وتبقاو على خير. الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله.